الله ده بيبي. ايه ده؟ ايه ده؟ لحمة، قطعة لحمة وخضار ورز. الله ما شاء الله. ولا ولا استنى، بابا جاي تأكلك. ولا ما شاء الله، انت جاي من الشغل؟ ما شاء الله ما شاء الله. انت رايح الجيم؟ ده جيم ده صح؟ انت عندك كام سنة؟ ما شاء الله. بالراحة، طب بالراحة تشرب. بالراحة طيب. ده مش سايب حاجة ما شاء الله. طب يا ما ربنا يزيده ويبارك. طب دي مش ماسكة عيل، دي ما قطعة اللحمة دي مش ماسكة عيل عنده سنتين ولا سنة ولا أي حاجة. انت ده فلتر؟ ده فلتر ده صح؟ طب لازمتها ايه بقى الخضار؟ ما خلاص. ده مش ده ما شاء الله، ده مش عاتق. اللهم بارك. في واحدة وقعت خلي بالك. امم جدع. ده انت مريح ماما جدا. احنا هنا بيجري وراهم بالشباشب عشان ياكلوا بس ربع الطبق ده. الله اكبر. ولا انت متجوز يا؟ انت مش دي اكل دي؟ ده عشا متجوزين ده. دي ايه؟ دي فطار ولا غدا ولا عشاء ولا ده ايه؟ اللهم بارك. ومكشر ليه؟ انت الاكل مش عاجبك؟ مش عاجبك ايه ده؟ انت مسحت الطبق ما شاء الله. سيب حاجه لاخوك، عندك اخ ولا حاجه؟ سيب له حاجه. برافو والله. لا ومش سايب حاجه تقع ما شاء الله. جدع جدع والله. انت صيني؟ اه. عسل. الف هنا وشفا زعيم، الف هنا.